اليوم يا حبايب القلب بدي ساوي كباب دجاج على المنقل، صدقوني تتبيله والله العظيم تاخذ العقل. وبتصير هالتتبيله بالفرن حبايب قلبي، اذا بتحطوها بالفرن، وبتصير بالمقلايه بالغاز، وبتصير بكل الاشكال صدقوني. بس هالتتبيله انتم عم تاكلوها بتحسوا طعمتها لحمه لحمه صدقوني. صحيح اللون بيختلف شوي عن اللحمة، لون اللحمة احمر، بس صدقوني بتحسوا الطعمه طعمه لحمه انتم عم تاكلوا، دسمة وبتاخذ العقل. ومشان الدجاج يا حبايب قلبي، كل كيلو بده وقيه دهني مشان ما ينشف على المنقل او بالفرن او بالمقلايه، مشان ما ينشف معنا ويطلع مثل الحطبه. تمام يا حبايب قلبي؟ وكل كيلو دجاج بده معلقه ملح، مساحة اكثر من هيك ما بنحط له، وقيه الدهني. واشتغلوا بهالتتبيله اللي انا بدي اشتغل فيها. وهلا يا حبايب قلبي شوفت عينكم، عندي هالدجاجات تقريبا هدول شي 4 5 كيلو. طبعا اليوم الحجي عازمني انا واخي، من هيك مكتر الدجاجات. وفيهم دهني يا حبايب قلبي هدول تقريبا شي 4 واق، هدول 4 كيلو 5 كيلو، فين 4 واق دهني. تمام يا حبايب قلبي؟ هن محطوط لهم معلقه ملح يا حبايب قلبي. وهلا نحن كمان بنحط لهم شي معلقه، معلقه ونص، ما بدي كتر لهم، مع انه هو كل كيلو دجاج يا حبايب قلبي بده معلقه ملح. تمام؟ وعندي بصل ناعم يا حبايب قلبي على الماكينة، تقريبا بصلتين ناعمين ومعصورين من المي تبعهم، لانه اذا كان فيها مي يا حبايب قلبي بتعذبنا بالشك. وعندي جرسين بقدونس يا حبايب قلبي ناعمين، اللي بحبهم قلبكم، مغسولين وناعمين ما احلاهم، وكتهم فوقهم. وعندي معلقه ونص دبس فليفله، وعندي معلقه دبس بندورة، هي اختياري يا حبايب قلبي، بس صدقوني بتعطوها طعمه، بتعطي طعم الكباب خرافية خرافية. اشتغلوا بهالتتبيله اللي انا عم اعملكم اياها هلا، وصدقوني بتاكلوا اطيب كباب، ان كان على المنقل ولا كان بالفرن. وهلا بدنا نبلش ببهاراتنا بقى يا حبايب قلبي. عندي فلفل اسود، بنحط معلقه مليانة، شوفت عينكم، او اقل شوي، انتم على هون ما بتحبوا. عندي توم بودره يا حبايب قلبي، معلقه ونص بنحط. وعندي بابريكا يا حبايب قلبي، بابريكا حلوة، ما بدنا نحدد كثير نحن انه يا حبايب قلبي انتم بتحبوا الحال بتحطوا، شايفين؟ وعندي الكزبره، كزبره يابسة، صدقوني يا حبايب قلبي الكزبره اليابسة بالكباب تعطيكم طعمه، صدقوني بتاخذ العقل. وعندي الزنجبيل مشان نقتل زنخة الدجاج، مع انه الدجاج يا حبايب قلبي مغسول ومنظف بملح وخل قبل ما نطحنه. طبعا بنصحكم نصيحة، دجاج مطحون لا تشتروا يا حبايب قلبي. انا جايب بصراحة فخاد 3 كيلو فخذ مع ورق وكيلين صدوره، جارمهم وهي منهم الجلد كابه وغاسلهم ملح وخل ومصفين على المصفايه، بعدين طاحن معهم الدهنه وشغله على 24، وفلفل ابيض. واهم شيء يا حبايب قلبي الدجاج قبل ما تطحنوه وقت تجرموه، قبل ما تطحنوه وتنظفوه صفوه على المصفايه مزبوط قبل ما تطحنوه مشان المي تبعه تروح، لانه انتم عم تشكوا قرص الكباب اذا في مي بيعذبكم. وهلا يا حبايب قلبي شوفت عينكم بدنا نشك الكبابات، نمسك هيك شغله 50 غرام يا حبايب قلبي، نعمل هيك ونشكهم بايدنا مي، شايفين؟ نعمله صيخ طويل. بعدين شو يا حبايب قلبي؟ وهلا شوفت عينكم يا حبايب القلب حطينا هالكبابات على هالمنقل، شايفين؟ يا سلام على هالمنظر، شايفين؟ وكل شوي بدهم تقليب مشان ما يفرطوا القرص، وهن ما راح يفرطوا حبايب قلبي لانه شغله محطوط لهم دهنه 100%، امورهم بالعلال. ويا حبايب القلب هلا بعد ما جهزوا الكبابات وريحتهم بتغور القلب، وعملنا يا حبايب قلبي توشكا، شوفت عينكم حشيناها دجاج،